السلام عليكم، هنا رانا في ال front de mer، رانا حدا ال consulat تاع اسبانيا. هنا اليمنى الطلعة تاع اللوبي، لا استغفر الله، ال consulat تاع المغرب، Morocco. هذه الدائرة القديمة، دروك راهي في سيتي جمال. ليسي أطفي، ليسي أطفي، نكملو direct. ولاية ايش نقول لكم، الناس اللي يبغونا اللي يتبعونا سمحوا لنا غير الحس، و ان شاء الله غير كنت داير نبدل l'auto، راهم غاليين شوية، بالك مور رمضان كاش ما يكون ولا نبدل l'auto. سما هذه l'auto تاع خدمة عليها. مانيش مستحفظ عليها بزاف. هنا في الجزائر ولات l'auto رخيصة كاع 100 مليون. يكون normal. اللهم إني صائم.